عافانا الله، عافانا الله. الله يجيب الخير. اليوم حلعبوا مباراة مع les anciens les joueurs تاع l'équipe nationale، وانا فرحان بزاف ومبادرة شابة، وان شاء الله يفرحونا ان شاء الله. والله غير ça fait plaisir عندي، والله لا الحمد لله يا ربي كي زعما نهار تفكرنا نهار اليوم، والله غير ça fait plaisir. ونقول لهم les handicapés، نقول لهم صح عيدكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. اليوم بوجودي هنا بمشاركة طبعا الرياضيين هذو، شاركوا الرياضيين في مع قدماء اللاعبين، يعني كاين ربما كاين لاعبين ما عمرهم ما شافوهم، اليوم راهم فوق الميدان، هما كانوا ابطال، واليوم رياضيين ذوي الاحتياجات الخاصة هما كذلك اصبحوا ابطال لانهم شاركوا الابطال. وان شاء الله تكون هذه بادره خير، ماشي احنا ما باش ما نفرحوش ولا باش ما نتفكروش هذه الشريحة الى يوم الوطني او اليوم العالمي. احنا كما نقول لك كنادي نقدم خدمة رياضية لهؤلاء على مدار السنة. احنا considéré احنا c'est un devoir la journée nationale handicapés، كيفاش نديرو؟ قلنا نديرو مباراة في كره القدم، ساعة قلنا لازم نخلطوهم، لازم نخلطوا ما بين اللاعبين الدوليين les handicapés و les journalistes، دخلنا ثاني اسمه les journalistes باش يكون un équilibre entre les différentes équipes. وبدون شك اسمه l'association المنار عاونتنا بزاف، لان عندهم des joueurs هما جابوا des joueurs اللي موالفين يلعبوا championnat تاع l'handisport. La fédération handisport تانيك عاونتنا.